التحية والسلام لوجود عقلي الهمام. ووطنيتي التي لا تنام. بغينا نرجعو المواضيع الشائكة اللي كاينة في المغرب حاليا، أساطير الأولين، حائط ديال واحد الدار فيه الملك الهمام مع رئيس الوزراء الإسباني، ما هضرش الصحافة الداخلية المهداوي، حلقة في أسبوع، أسبوع في الشهر، سنوات الغياب. ما قولك أنا من بعد منها غتجي رسالة ما قالتهاش إسرائيل. القصر الملكي غادي يخرج الرسالة ويتكلم على العالم كامل، ماشي ما كنقصدش غير القنوات ديال بخرر، ولكن هضروا فيها ألمانيا، هضرت فيها لا إسرائيل إسرائيل إسرائيل، ولكن هذيك الفقاعة كتفرقع وكتسالى بحال التدوينة ديال ترامب. الصحراء مغربية وغندير دار لكم قنصلية ما كايناش. هذا قال لك الصحراء مغربية. ها الكنيست يعني البرلمان الإسرائيلي قال لكم ديالكم، ها حنا مع داك الشيء اللي قال هذاك، حنا معاه، ما كاين والو. الخوي والحيط اللي مصور فيه هذاك ما هضرتيش عليه المهداوي، بان لك كلشي ان هادشي اللي هضر عليه العالم والمغرب ما بالكش. ما موضوعك في هاد القضية، في هاد الهمزة ديال العلوية ديال المؤسسات؟ ما قولك؟ ياك عندك مؤسسات كلها. قبل كنتي كتقول والله ما دولة، دابا والله مؤسسات. كنت غلط، ايوا صلحتي وصلحنا حتى هاد القضية. ما عطاوكش الإشارة للإجابة، ماشي انت بوحدك، كاع القردة والكلاب ديال العلوية سكتوا حيت ما جاتهمش تعليمات. هضروا دافعوا. راه انت المهداوي عرفتي ديك تشوبلا، كتعرف هاد القضية ديال الكلب؟ كون قالوا لك تشوبلا على هاد القضية وتردنا بأن المخابرات الجزائرية وراء الخبر، وهداك الحيط ماشي حيط وشنقريحة هو اللي صاحب البيت، وهذه هادشي اللي يشاع. فتبا لكم. أسبوع الفرس ديالك، الفارس الهمام ديالك غاب عنك، ما قدرتيش تجبد في الأسبوع شنو واقع. الأهم هو صانع القرار أمير المؤمنين ما بقاش مهم حتى هو، حيدتيه، دخلتي لي القصص ديال الاولين عاوتاني وترجع لي دوك الدراوش خطافه، ولكن دراوش مقارنة مع العصابة. ما كانش احرى بك ان تتكلم في موضوع اللي كيتكلموا عليه المغاربة واللي شافوه المغاربة ديال الخارج كلهم كيهضروا على وحتى الداخل وكل شيء شاف هاد القضية. ما بانت لكش انت غتجيب لنا عاوتاني الغزالي والنووي. هضر على هذا الموضوع، اش قال داك الحزب؟ علاش استغل؟ واش كذب؟ والمؤسسة الملكية مادام هادوك يديروها التشهير يدعيوها، كاين قضاء يعني ديمقراطي في اسبانيا. هذا اشنو هاد الحزب؟ طاكي امك، علاش كتقول عليا انا؟ حاشاكم، انا كنبوس رئيس الوزراء ديالكم والريوق سايلين، ولكنه واقع واقع. فالمؤسسة مؤسسة العائلة العلوية ما تقدرش automatiquement. هادوك الناس اللي كيدافعوا المهداوي القرعاوي الصلعاوي ما يهضروش، ما شفناه ما ريناه، ما شفتوش. انتم كديروا اسبوع الفرس وكتهضروا على داكشي اللي وقع في الاسبوع، ما وقع والو عندكم، وقع غير عندي انا، غير انتم كتشوفوا والو. انا كنقول الناس المهداويون المشاركين في هذه القنوات ديال الظلمات، ديروا خير في راسكم، تصنتوا لعظامكم. بلاص ما تصنت لعظامك كتصنت للمهداوي، المهداوي هو عظامك. وانت شو على فضيحة قداش ما قالهاش ليك، ما يهضرش فيها، حيت الاخرين اللي كيفرقوا المواضيع حتى واحد ما قال شي واحد يهضر. كتعتقدوا نتوما المهداوي كيهضر كيدير موضوع وكيعرض على الضيوف من راسو. وراه نتوما غالطين، غتبول عليه، بالت عليه، دابا يخراو عليه الكلاب ديال الحبس. فهو كيتصنت، كيجيه التليفون هضر على هذا كيطبق. وماشي غير هو، وكاع الكلاب القرعاويين والصلعاويين والرمضانيين كلكم دين امكم تاجر، وكتصحابوا الشعب المغربي ما كيعرفش هاد القضيه. نتوما قنوات ديال الو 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 الو، وحنا قنوات ديال ما درتو والو. بالقنوات ديالك يا الملكية وصحاب والو ديالك. عندي عقل خدام، والاخرين عقولهم عند الحجام. تحية لكل المناضلين المناضلات. نستذكر مرة أخرى الأخت سعيدة العالمي، غير هذه تعطيك غير سعيدة العالمي، واحد الإنسانة هضرات قالت اش قالت؟ قالت شي كذوب، كذبات عليكم، ما كذباتش. اش داروا لها؟ 5 سنين. ها بغيتوش تفيقوا؟ تفيقوا، نعسوا نعسوا. نعسوا. سنربط على أكتافكم أيها الناعسون، ولكن حنا مع الناس الفايقين، الناس العايقين، الناس المعذبة، الناس اللي مكتقدرش تهضر وكنفهموها في وسط المقبرة. المشكل عندي أنا ماشي في المقبرة، على الناس اللي خارج المقبرة وباقين مع هاد الأغنية القديمة، عاش الملك البلاد محمدنا السادس محمد واحد. الله ينعل والدين امكم. تحية لكل الأحرار البررة والأبرياء، نحن معكم. تحياتي لكل الأخوة. Danke schön, bitte schön, auf Wiedersehen.